10 الثواني الاولى من هذا الفيديو غادي تحكم واش غتكملوا حتى الاخر ولا غتغادروا قبل. غادي نقول لك ما تحركش، ما تريسكيش بعمرك، ما تيتمش ديك الوالده، الله يرضي عليك، ذاك راه حقك. غادي نسول السبب اللي الطرف ديال ال dossier ونمشي نعالجو وناخذ الفلوس. راه كيعطيو 3 المليون، كيعطيو 4 المليون، كيعطيو حتى 10 المليون، وكل عام كيزيدوا. هادو فلوسكم. اسمع اسمع مزيان، الهضرة ديال بصح ما عمرك غتسمع بحال هاد الهضره، ما عمر شي واحد غيقول لك بحال هاد الكلام. تبع معايا la vidéo. 10 الثواني الاولى من هذا الفيديو غادي تحكم واش غتكملوا حتى الاخر ولا غتغادروا قبل. غادي نقول لك ما تحركش، ما تريسكيش بعمرك، ما تيتمش ديك الوالده، الله يرضي عليك، وغتاخذ من 3 المليون حتى ل 10 ديال المليون. واش كريدي هذا الشيء؟ لا. وشنو، واش غنرجعوا هاد الفلوس؟ لا، ما غترجعهاش، بالعكس راه حنا غنبقاو نزيدوك، كل عام نقدروا نزيدوك. وشكون اللي غيعطينا الفلوس؟ ما غتعطاكش، هذا حق. ويلي اخي اسرار كتخربق، واش حق وحنا ما بخبارناش؟ ايه حق وانت ما بخباركش. عرفتي علاش؟ حيت بعض المسؤولين وبعض المنتخبين مسيطرين على هذا الكنز، كيوريوه غير لعائلاتهم والناس اللي قرابين ليهم. والمعلومه اللي كيوصلوا لك هو ان الهيه في ال risque كاين الحلم، وهنا راه ما كاين والو، ولكن كاين هنا. وغادي نقول لكم شنو كاين هنا. غير هو كحال شي شوية نهضر مع واحد المسؤول كيتفرج في الفيديو. بالله عليك، شنو الاحساس ديالك ملي كتسمع 32 وفاه في الناظور، 16 في مدينة فاس، 5 6 7 في مدينة سلا؟ كل نهار كتسمع هاد الارقام هادو، والسبب هو عائلاتهم كيربيو فيهم 25 حتى 30 عام، كيجي البحر كيديهم في الليله. كنتخيل الاحساس ديالك في ذاك الاب اللي 30 عام هو كيصرف، وكيجي الحوت كياكل ليه مصروفو في نهار. الوالدين ديالهم كيتسناو وقتاش غير يلوحهم البحر، ب3 ايام، ب3 شهور، ب4 شهور، وهي كتسنى الكبده ديالها تلاح باش تدفنها، وكاين اللي ما كتوصلوش. شو الاحساس ديالكم؟ انا ما نقولش ما تخرجش من هذه البلاد. نهار تجيك الفرصة قانونيه، ما غتريسكيش وما غتيتمش الحنانه، قسما بالله ما تشاور 3 ثواني، ما تشاورش فيها، سير. ولكن مازال كنهضر معاك انت المسؤول، كنهضر معاك. شو الاحساس ديالك ملي كتشوف الشباب كيدوزوا اكفس ايام حياتهم من اجمل من اجل احسن الاعوام ديالهم؟ خمسة ديال البلدان كيضربوا على رجليهم. فيديو يبكيك كي تشوف انهم كيضرب الطريق ديال 35 كيلومتر وسط الغابه، وعاود يضرب عاوتاني 100 كيلومتر وسط الغابه، ويبقى غادي من بلاد لبلاد، خمسة ديال البلدان. شو الاحساس ديالك؟ انا عارفك ما عندكش ضمير، داكشي علاش ما غاديش نهضر معاك. نرجع لنفس الموضوع ديالي. شوف، غدا الصباح فيق، كل شاب مغربي ولا كل شابه مغربيه، بنات ولا دراري، كنهضر معاكم جوج، فيقوا bien présentés، نلبس لبسه مزيانه، نفيق نمشي للعماله في مدينة صغيره، نمشي للولاية في مدينة كبيره، ولاية الجهة ولا العماله، نسول بكل ادب. ماشيش اشراف قال لي قدام، راه كيبغيوكم تجبدوا الصداع باش يقول لك ها هو ها العيب اللي فيه. لا، نمشي بكل ادب، عافاكم بغيت المبادرة الوطنية للتنمية البشريه، نسول. كتمشي كتسول، تدخل بكل، عافاك بغيت نستافد من المبادرة الوطنيه، هادشي ديالنا، دي فلوسنا، فلوس الدوله. غادي نكتب مشروع ديالي، غنكتبو وغادي ندفعوا لهم، وكل 15 يوم نمشي نسول على المشروع. وإلا ترفض ليك راه ما تيعنيش انهم ما يعطيوكش، ذاك راه حقك. غادي نسول السبب اللي الطرف ديال ال dossier ونمشي نعالجو وناخذ الفلوس. راه كيعطيو 3 المليون، كيعطيو 4 المليون، كيعطيو حتى 10 المليون، وكل عام كيزيدوا. هادو فلوسكم، راه كيستافدوا منها غير الناس الاخرين. ندير مشروع مدير للدخل وندفع ونخدم، ومن بعد الا ما نجحتيش في هذا الشيء، سير اخويا risquer، راه حتى ما غتنجحش. الا ما نجحتيش ندير مشروع ديالي ونتقاتل ونخدم نسوفي. بعدا رزقك تخليه وتمشي؟ ودابا انت باك مخلي لك هاد الفلوس، رزقك، هادي بلادك مخليه لك هاد الفلوس، تريسكي على عمرك قبل؟ سير اخويا غدا سولو، ولا خصها شي معلومة في هذه المسالة يجي الانستغرام ديالي ولا يدخل الفيسبوك ولا تنعطيك، ما كاين لا 1000 درهم لا والو، نعطيك المعلومه. يلا ديروا هذا الشيء هذا، غدا نلقاكم كديروه.